بسم الله وولد ومنفس قدوس أحدو أملاك آمين كم يسأنيحكم حراي بقى الجخاء كم فقاد እግዚአብሔር استحاد تحت وتحت سر الزلوة نعاتن كنملسن كنفتنينا كل خاطكم كم تفلطوا بيتا كريستيان تسبخ طرح زي كونتس نايدق حتو تملس لزغونت زخاء ابنتنا قدوس مصحافي كريستوس يسبخ طرح يكون النيرو ناي نفس وكف سبات ناو نزمصو حتو الناس تناغد دما يملس نيرو السو ስለዝኾነ ቤተ ክርስቲያን ናይ ክርስቶስ ፍኖት ተኸቲላ ትኸይድ መገዲ ሒዛ ትኸይድ ስለዝኾነት አስተምራ ተካይዶ በክልተ መገዲ ቀዳማይ በትምህርቲ ካላይ ካ ናይ ህዝብ ሕቶ በመእካብ ድማ በመምላስ ነዚ ማእኸል ንምግባር ኢና ኸአ ሕጅን ኸይድ ዘለና بعابيو بيت كريستيان نزخونه يحطو خن حطو نمنتاي كم زحطو حاتيتكم ايتبلنيا زتسمعنا حطو كلخن حاتت نخلينا قدوس يوحنس افورق جيغا زبحال حطو يلن نحطو جيغا زغبرو ملاسي ايو قبل سلاز تزاربه زحاتتنا يحطو بقبا بيتكسيان تملس من البات اتملاسي بزقبا تزي مليس وقنت جيغا تملاس مبرا بيتكسيان كم زي كونه غيرنا كل غزي خنردو خنكلالنا እሱ ስለዝኾነ ዝርዝሩ ግን ምናልባት ሕጅ በቀጥታ ናፍተም ሕቶታት ክናቱይና ፍናይ መጀመሪያ ሕቶ ቅዱስ ቁርባን ሰብአይን ሰበይትን ማለት ሰበይቱ ቆርብ ደሊያ ሰብአይ እንተ አብዩ ወይ ድማ ሰብአይ ቆርብ ደሊው ዝሑካ ይረአን እንደዚ እዚ አይረአኒ አው ማለት ብዙ አይረአኒ ውሑዳትዮም ምናልባት ካሚቴ ሐሙሽተ ተልዮም ዕድለኛታቲና ስለዚህ ሰብአይ ቆርብ ደሊው ሰበይትን ተአብያ ግን አሎ አኮ ገለገለ ንስተኻዘ ሸግራ ሀጂ بتعمل الله غيرمكم كاب قربان كتبلن እንዳጓይላ كتبلن ደስ ብለን አሎ ሀጂ ስለዚህ እንድሕር ካክልትዮም ሓዲዮም ቆርቡ ደሊዮም ይፈቀድዩ ዝብል أزي بتغللو من البات بأستمرو بيت كريستيان سب حدار بحباريم قرب زلهم حدا أكل سلز خونو جن زغب بهالن كله كمي مالت مسيلكم أبانا حجي زي جبو نجار سلز سلام دي كم تفلتوا بأستمرو بيت كريستيان قال كيدام بزي قدوس قربان أي فكأجني حجي نحنا أبيت كريستيان زفت أمزلو ناي مؤمنان دخمت لعلى عقن سلز سعرره ازخا مؤمنان بزغبا اسغع زردو بيت كريستيان بتبباو مجد غيرا كتحزوم سلز دليتنبر بزي قربان قال كيدان سلز فصما يكونتم بزي قربان تأسرنا زلا قلص دي حقي ايكونن قال كيدان سي هيوتنا خمن بزي قربان كنبر يفقدنا ايكونن قال كيدان يزلكم اب حديث كيدان شوعت مسترات بيت كريستيان تباهيلن زصوعا مستير كم زبهالا زغبرن اتمسرتاو ነገር ናይ ኩለን ምስጥራት ማህተመን ቁርባን ስለዝኾነ ጥምቀት በዘይ ቁርባን አይፈጸምን እዩ ረዮ ንስሐ በዘይ ቁርባን አይፈጸምን እዩ ቀንዴል በዘይ ቁርባን አይፈጸምን እዩ ክህነት በዘይ ቁርባን አይፈጸምን እዩ ተክሊል በዘይ ቁርባን አይፈጸምን እዩ ምስጥራት ክንብለን እንከለና ብዙሕ ግዜ ሰለስተ እም በሐንሳብ ዝፍጸማ ናብነት ናይ ዝኾነ ምስጥራት መበገስን ንስሐይ ናይ ምስጥራት መዛዘምኻ ቁርባን ናብነት ሓደ ተመርዓው ሰብ በተክሊል ዝምርዖ ሰብ አቀድሚ ንስሕ ተክሊል ይገብር ይቆርብ ናይ ተንክልተ ምስጥራት ማህተመን መን ይተልኩም ወይ ካ ዘውዲ ቁርባን ማለት ናይተን ሽድሽተ ምስጥራት ዘውዲ ማለት በዘይ ቁርባን ተተፈጽመን ዘውደን ጎዲልወናሉ ማለት ስለዚህ مسترات بيت كريستيان زتبهالالوت قند مخنياتو نمنتاي انتدايلكمني كبيت كريستيان وصاي سلازي فصما نمنتاي زي فصما بزي قربان سلازي فصما قلص لي حق بحصير كرداكو بزي قربان سلازي فصما كبيت كريستيان وصاي فصما اي فقداني ጥምቀት كبيت كريستيان وصاي اي فصمني اب سبصغا اب بيت منغستي اكل بوتا اي فصمني قنديل كابيتكشان وصاي يفصمني نمنتاي مسقنديل قربان سلازفصم حاده زحممه سب قنديل طرح بزلميت من البات يغبريو
ሓደ ብዙሕ ግዜ እኳ ሓሚምና ሎም እኳ من بوتاتنا وريدوم قنديل قوني لزمصوم سب يلن منالبات نمصوم بزح غزي ازنات حميمنا اين تفلطيكم حقيد ابيك اش زازني زي اتحمن الله مسك زي اتيافسس ابول لي يبالي حقيد تخال حمام قنديل زفوس ايمسلناني بزح غزي سلازي نمصون دارغا قنديل ابز حج غزي ابيتكسيان ابطقم يوعلالو خنبل አይንخلينا نمنتاي تيلكمني بيت كريستيان مصيو ابوتات كهنات صليوم قبو زخونن الصحايبهم اقريبهم كاب حاتياتون كاب دويئن كفوسو زدلتو لدي እንዳው ሓደ ይመጽ የለ መልእክተ ያዕቆብ ምዕራፍ 5 ተመልከቱ ከለኹም ቀንዴል በይኑ ከነጭራሹ ባስተምሮ ቤተክርስቲያን አይፍጸም ዝፍጸም እንተ ኮይኑ ንዝተነስሐን ዝቆረበኒ ንምንታይ ተልኩም ንብዘይ ይፍጸምኒ ቀንዴል በይኑ ይፍጸም ከማ አከልኩም ዘሐመመን ተሃልዩ ንካህናት ይጸውዕ نساتهم يصليلو زيت دما يقبؤو كاب حاتياتون كاب دوين دما كفوس يزبلتك يوم الله قطتا يعقوب قال بقالي كم انتايلو كاب دوي طرح يلو يلي بلن اي بلن انتايلو كاب حاتياتون كاب دويون كاب حاتياتو تايلو نسحالو مالتي مسقنديل يوم قنديل بزي نسحا خمتفصم مرغاغصينا مني تلكم يعقوب قدوس يعقوب ስለዚህ በዚህ ምክንያት እዚ ቀንዴል አሎ ቀድሚያ ንስሐ አሎ ሐሚመ ይሉ ዝመጸ ቀድሚ ንስሐ ድሕሪ ምንስሑ ቀኖና ይወሃቡ ናይ ጾም ቀኖና ኾነ ይኽል ናይ ካለ ብድሕሪው ቀንዴል ይቅባ ድሕሪ ቀንዴል ምስተቀበ ድማ ቁርባን ይወስድ ቁርባን በቀጥታኩም ይዝብ ተክሊል ድማ ልክዕኩም ተመርዓውቱን አቀድሞም ይንስሑ ድሕሪ ምንስሑም ቀንዴል ይግበ ተክሊል ይግበረሎ ድሕሪ ተክሊል ቁርባን ይግበረሎ كهناتون كوم يسخاتكم ترحيلو كهناتون اتا كهنز تقبلوا لا معلت قرب له اقدموا من السحو دحرك كهنات يقبلوا دحر كهنات مقبلهم دما يقربوا سلازي ناي كل المسترا زود مني تلكمني مني قربانيو بزي قربان زفصم مستير يبلنان مستر استباهلا ناي بيتكشان حبت سلازخونا عين اب بيتكريستيان سلازفصم عين اغزانا سلازيفصم ام مجد سلازي يفصم اب هوسبيتال سلازي يفصم اب سراح سلازي يفصم ابيدا اب بيت كريستيان طرح هابت بيت كريستيان كم تقدمنا مستير كنبلو صنحنا مسترات هابت بيت كريستيان سلازخونا بيت كريستيان يفصم سلازي قربان زفصم بزيو ግን ባሪያ ብለኩም ሎም ዘውቶድ ኮይኑ ሓዳር ብዙሕ ግዜ ከምትፈልጥዎ ብዘይ ቅዱስ ቁርባን ስለዝፍጸም بزي قدوس قربان زفصم كاي حدار كا صباح نغو خا نقرو كتبالن كلها باسي فطر سبعي ابي منالوات مزحتكم تفضل مزحتنا نفلطينا منالوات ولا قربان زلنا تحساسباون كيرالو كميت لكم نزبز حسب انت حميمو موت زقربه سلازمسلو حديث قرب حمم الله ابيكاشي نبيكاشي مصيخا مچس كل مكرا زقبلو بيكاشي ندي ابيكاشي سبعي ابي نلو انا خاي حمم الله سلازي قرب سبعي يلمنو لي አገበሉ ላይ ዝባሃሉሉ ብዙሕ ግዜ ይዝረብ ስለዚህ በዚህ ልበትሉ እግዚአብሔር በመንታይ ምክንያት መጽና አይገድሶን መቆራብና ጥራህ ይዝር እግዚአብሔር ሐሚምና ክንከውን ንኸሊና ጸሚምና ክንከውን ንኸሊና ደኺምና ክንከውን ንኸሊና አሪግና ክንከውን ንኸሊና ሸምጌልና ክንከውን ንኸሊና አበይ ሰዓት መጽና ግን በዚህ የገድስ እግዚአብሔር ይቀበለና ንቁርባን ድልዋት ኮይና ከመቅጽበት ህይወቱ ከተፈ 3 ሰዓት አብዕድሚው 3 ሰዓት መስተረፎ ዝተቀበለው ኮን ፈያታው ዘየማን 3 ساعات مسترفته ابز عالم زي ازنبرلن كما قصبت نفسنا كافسغانا خطوص ابز قربت كل ساعات انت مصيناو بيتكسيان تقبلنا بيتكسيان زي تقبلنا ساعات يلن ነገር ግን ابز ጉዳይ ቁርባን ዝተላዓለ حق حيش نحدار لومي كم زي صنع ካብ ዝገብሮ ዘሎ መሰረታዊ ነገራት ቁርባን ዝተፈለ حدار ይበዝሕ ስለ ዘሎይ ቁርባን ዘሎ حدار እንተ ኮይኑ መንፈስ ቅዱስ ዝማእከሎ መንፈስ ቅዱስ ዘጽሎሎ ስለዝኾነ ጽንዓቱ ብርቱዕ አይፈተኒ ግን አይበልኩም ብርቱዕ ግን ስለዚህ አብዝ ጉዳይ ዝንታይ ቤተ ክርስቲያን ክልተ መምርሒ ይዘልዋ እቶም ሰብ ቃል ኪዳን ክምርዓው እንከለው በቅዱስ ቁርባን ዝተመርዓው እንተ ኮይኖም ንሳቶም ድሕሪ መርዓ ብዝተፈላለየ ምኽንያት አመንቆም ዝኾነ ተጋጢሙ በበይኖም ቁርቡ ቤተ ክርስቲያን አይትኽልክሎም አስተውዑ አይትኽልክሎም እቶም ሰብ ቃል ኪዳን ዝተባህሉ بزي قدوس قربان انت تمرعهم جن اما جمرت از قرب لا معلت كلتيهم بحبار قرب له كلتي يتفللي
بحبار قرب له مخنياتو تام عالت قربانكم عالت مرعوم كأقدم انتهي لكم مرعب زي انتهي في تصبني لكم سلازي تام عالت قربانهم عالت انتهي ها دحري زولد انت اي خيتولون دحن نس نقدفو معناته نس قديفنا معالت قربانهم معارت مرعوم سلازخونت ببينكم اي فقدني لا ابيت كريستيان تخلكل كلتي اجن فللي يالو فلالينا خريه غبانا سلازي نحنا كم يزبلنا سباتنا نزبل اتي حتوتات زحاتتنا بحفشه بعلنا نملسو كنمرعو خلنا زقربنا تخوينا يفقدنا ايو كنمرعو خلنا زي قربنا انت دا كوينا كن اي فقدنا نيو معالت مرعانا معالت قربانا معالت مرعانا سلازخونت سبعين سبعايا سبيتن سبعايا رديا سبعين سبيتو ارديو مغا حاجز ناي بيتكسيان اغلغلت زدلخا تخوينو خا بيتكسيان اغلغلت حاجز تغيرو اتفصامي اتناي قدوس قربان كفصم يكاليو زبلي بحفشا معناته نافتكا لايك نسغرينا بزعبا قربان يزون سبسي قد اندي اربعه معالت قرب زلو قدمي قرب ايكل انديو زبليتي طغلال تحطهم زمسلني منالبات قدميو نابن سنبت كون خيل قداسي بزلو ساعات كون خيل اربعه معالت قد اندي خاخد قرب تخيل منيلو ابينا يحق لكم زبل اربعه بالحق خابيكم امصيكم باستمرو بيت كريستيان حدا قرابي اربعه معالت قربالو زبل حق يلن از لمادي قلص كتردوم انت كابربعه معالت كحلف يولون زبل انبر اربعه معالت يقرب زبل يلن بانت قربان اب تحت زبل افتح نغست استوسن عنقص از طرح يكون اب قداسينا اب مصحف اب طليس تبايلو زصواع كاف شمونت ناي سرعات مصحفت استقمطون قداسيو زلو قرب انبر اربعه معالت قرب ايبل الصدي حق هذا مثال اسكخبكم قداسيان كاب بيتلهم نبيت مقدس كاتون كلو ززيمو زيما الله حقي ابزي غباته منطولايت زبحال قداسيكم تفلطوا بسلسته يزمقل غباته منطولايت زبحال الله ناي تمرت كفل زبحال الله فرق قداسي زبحال الله سلسته يم زخفلو ناي تمرت كفل زبحال سغابتي دياقون صاون اس كريستيان إلو اواج وجل غزي زلو ناي تمرت كفل سلازخونه نبابات زبزحالو كفل قداسي يزبحال زي كام ملእክታት كغبر حواريات كونجيل كمزمور داويت زامسلو نبابات زبزحلو كفلي از كفل تمرت يبال ويكا سرعه قداسي يبال فرق قداسي زبحال كن دحر صاون اس كريستيان يجمر غباته منطولايت زبحال دما انت ايتلكم ني قدم احادو اب قدوس إلو كاهن قدم مقداسو نقداسي زغبر بدحر مغارجا زغبر مدلاو مالتي منطولايت مالت مغارجا ايو بوشت مغارجا زغبر قدم مدلاوات كمبال ግልጽ ምን ተخرداكم ስለዚህ አብዝ ዝግበር ኮንኮሎ አብዝ ግዜ ዝየም ዜማል ትዝየም ታይዝ ሃሌሉያ ስቆል ሃሌሉያ እመቦ ብእሲ ዞዋ ቤተ ክርስቲያን በጊዜ ቅዳሴ ወይ ሰማዓ እና በለ ይኸይድ ሐቀ ታይ ማለት ያዚ አስከረዩ እዛ ቃል እዚያ ነዛህቶና እዚያ መልስ ትሆነ እመቦ ብእሲ ዝኾነ ሰብ نابيت كريستيان زاتو انت دحاليو نقدوسات مصحفت بزغبا انت زي سميعو ابيت اقداس زنب مصحفت كله بغبو سميعكم تفلطوا سمعوا اغنتايت بلنا الله نقدوسات مصحفتي بزغبا زي سمعي ورغا على حد غزي سدارغا زيما سلازدربو نتنباب بزحن سمعونا يمسلنا حقيقه بزغبا انت زي سميعات بزغبا انا سلازنببو اقداسي زنببو نبابات بزغبا كن سمعوا ማለት نعنا يميا سلاز بزغبا انت زي سمعوا قدوس قربان دما انت زي قريبو تبل كل تحزب مصحف انت زي سمعنا كلايك انت زي قريبو تبل انت زي قريبو نت سماوي نغوس ريو كمزسك علللون كمز قطعون انت يغبر يفلت يردا ቅዱሳን ሐዋርያት አብ ጥሊስ መጽሐፈውን ከም ዘገለጹ ድማ ካብ ቤተክርስቲያን ይውጣ ግልጽ ዲ ሐቀ አውሽ ተቅዳሴ ውጹ ዝብል አዋጅ ወጭ ክልተ ጊዜ ሓንቲ አግብአተ መንጦላይት አብ ሃሌሉያ ዝብል ካላይካ አብ ማእከል ቅዳሴን ጻኡን እሰ ክርስቲያን ዝብል ጻኡን እሰ ክርስቲያን ዝብል ና ምእማን ዘለው ግን ንዚ አመኑ ንዚ ተጠመቁ ዝምልከት
إذا أقدمت زلات ملكت قل نخلنا ما أصحج عدتكم سألكم يا جنابه ما أسقروا بإلنا ها ما ها ما أسيلنا قداس يبزلوه معالته خون خلي قداس يبزلوه جنكم قرب علينا قداس أبزلوه نمت نخنعذب دي ولا هيوت نخنركب سكنقرن نمت أين نمت هيوت نخنركب يناكون نمت قداس مالتكو انتي تلكمني أجزء قداس كب حزب كل كوز قرب حزبي نحنا لومو خوينو جزء سلزي يتطبقه بوزح ملك عتات حزبنا أب هيمانو زفلو أفلوت أصل زدخمه وزبيت كسيان زلو ركب سل زدخمه كاو قربان رحق كا منبار لمود كوينو مبر بأصلهم رو بيت كسيان كاو قربان رحق راح نبراي في قدرنا كليو بيت كسيان ناي دحنت ما أكل يا سلزي نزمت أسبنا بقى كل خا دحنت يعتهبو دحنت كهابة هاي تفانونه لو متفولت يهم بيت كسيان كعصام يدا أخوين هكا كعصام يدا خمي الله سكن قرن أنت يالله كعصام يدا تفوزو تعذبت له كالايك إشران كلتن تصاوت تخلو لو مخمع وين حكي تصاوت زبهالو تواسعتي أكل زساتفو من قال لك قداسيان والله حكي ده كقدس خلو نا اللبابس نا الرجاجس نا الزرار زعزب تعزيو زدنق تعزيو زحمقة تعزرا حزب الله كم زكوا عصا حقكم نسقام تزقبران يور تزش كعمني يوركم أتوان يوركم صو إليزي يقولون نتي منالات مسخ صبعوا خلو خانو رانالدو نخ صبعوا خانو تفلتيهم هكا أفتهم يدام ساعته وكم كوخ جبراي كلين نحنا تكانا زقبروه نقبروه نخلينا جن معدو خينا محماي جن دحري هاي نبلينا مالتي سلزي انت تعذبت له قربتي تساتفت له قربتي تعذبت خالو لكا كم زينا غيرنا يا زلنا ني بيتك كان جن ايكونن كلنا كن قربينا تصوينا مخنياتو بيتكسيان هوسبيتاليا نحنا خاني نحكم حكوماتنا كانت حكايميو مدهانيتنا قدوس قربانيو بيتا كريستيان زمص زحام مسل اي حممكن حمام يبلين كبر زغل سب يله مان نزيقات حقناكم زز حقنا نحنا نتفلالينا اينا زلنا حقنا اب طليس زتباهله كاب شومونت ناي سرعات مصحفتي اتحدي اب طليس زبال ابزي كاب كم حق خاب استقمط اتحدي اب قداسي زترخبه سب يقرب زبل زي قرب انت خوينو كن بيتا كريستيان سلازي تاسسو يوصا زبل تفلتيهم متشسلو من ترير قال مزراب دارغاو زحنا سلازي نفتو ايكون مهنياتنا زسما معنا خنجرنا اين عند الحق ابز مصاهم كن زسما معكم كنجركم ايكونن اغزاير زبلكم تسمعيكم مصيو كوم خي مسلكم زلو مشغر زفطر زلو نسي نمنتاي ابلبنا زلو زي نغرنا نمنتاي حسابنا زي زاربنا قالوا بقطتا تو اتريرو ويكو تقالو كو بتاع من داترورو اندي خمزي دا من كخلو ايكونن وا اغزاير زبلو تزي نغيرناكم دا مسخم تبلو ودا تفلطو انديو كما غيرنا سقم تبلو خنغروك نسقم تبلو ندحر كنغروكم كوينو اغزخون كوف زيت تبلو انت تغبر مصيو سلازي قالوا زبلنا انتاي قروبي ماس قداس يبزلو خي قربنا خنو صاي فقد حقنا سي اي غبرناين قالوا حتى تحجز اسسو غنسيو أبربع معالت قرب زبل مصحف ناي حقي يبلنا قلت صدي حقي يبلنا قداسي ابزلو كله قرب زبل مصحفيو زلنا ابزخونه مصحفتي ناي بيتكسيان فتشكم أبربع معالت قرب زبل اي ترخبونيو از بلمد زمصاي حراي اللهم قلت صدي حقي منالبات بزح مصحف كنطقس نخلينا كافتن حنت ناي قداسي مصحف كنغليصلكم اغزي قداسي استساتف انتايلا يغرب زي قرب تخوينو خنتا يكون يوصا طرحو لغا يكون كم زشكعلو لون كم زقطعون يفرط يردا يكون رغدو كنده غزي نغزيهرا قطعنا يلنا مالتي كنده غزي شكعلي لنا لنا نغزيابير نسو سبابحتو اداليو نسو نعنا زخون مدهانيت اداليس مدهانيت كايدلن يلكا كموصاي كو زقصا ماتيوس 20 كلتنا امبيبكم والله نسو نزدالو سبابحتو رغيصوم زوصو لكاكم مالتيكم كم زشك على اللي نقرباني أقليلو خمس رأيو نسقاي ندمي أقليلو خمس رأيو يقص مالتيكو خطرقو من كل نسو مالتيكو سلازي زنا حقي نزز بالسلازخونه شجر انت قاطيمو نافت 4 جنك متصكم حجي وزرزر تردينا عند حق ايزي حج جنت شجر تايتلكم ني
مغنياتو كلها هنا ينقربنا وصع زبل كاسب يبلنان كما يتلكم وصوا تلناكم من حزنا نطر من حزنا نطر سوم طرحكم نكون نحنا ونكون وصينا نحنا ونكم زح ينقربني ترديك ساعاتكم طرحكم يكونكم افتي مقام ساعات انت دامصيكم ويكا مقام مهليت تدامصيكم كاكو زين قرب زحات علن ስለዚህ ሁሉ ተተሪፍስ ምን ከተረፍ ዳንክ ሳን ቆርብ ይጽንሑ እግዚአብሔር በመሐረቱ ይጠምተም ይለው አቦታትና ስቂሎምና አለው ስቂሎምና ማለት ግን ከይንታለል ሕግ ስለዚህ ፈቅደልና አይኮነን ሕግ ፈቅደልና ቆረብቱ ኮይና በተሰማያዊ መርዓ ተሰሊምና አውሽጥቲ ናይ መርዓው ቤት ክንህሉን ከለና ናይ መርዓ ክዳን ካብ ያለው መስተባህልና እንተቅን ብዲና ማቴዎስ 22 ያንበብኩም እንዲሁም እትዳስ ንሰዕለቀለቀ መስመለ اما اكل تداس ناي مرعى خدان زي تخدنا حدا سب نبره يكوي ناي مرعى عركي ناي مرعى خدان كان ابي يالو يلو ناي مرعى خدان كو قرباني ناي مرعى خدان كي تخدنا بيت እግዚአብሔር كنو اللي تفقدلنا هيوت ابيت እግዚአብሔር زلو بقربان طرح بزي قربان هيوت كنركبينا لنا حسيبنا نبرتلينا عشينا لنا بحق يزبلكم قريبنا انغبرو مغبار يزصدقنا ስለዚህ ነዝብ ዝግባ አሁን ዶ ይግባና እትመምር ሕግና ዝእዝዙ ንስዩ ካብ ናይ ስርዓት ናይ ሕግ መጻሕፍቲ እቲ ሓደ ኣብጥሊስ ኣብጥሊስ ካ ቅዳሴ ተመጽኻ ቁረብ እንተ ዘይ ቆሪብካ ግን ወይልኻ እግዚአብሔር ካብ ቤተክርስቲያን ከይመስለኩም እግዚአብሔር ካፍታ ናይ መርዓ መዓልቱ ካብ ኣኸው ጻካዩ ከባረካዩ ማለት እዩ ካብዚያ ዘውፃና ሰብ ዘየለህ ህልህ ካብ ኣግን ዘውፃና ናይ መርዓ ክዳን ተዘይ ተኸዲና ቀንዴልና ዝኸውን ዘይት ተዘያዳሊና ንቀንዴልና በመብራህት ተዘይበርሕና እቱ መርዓው ፍርቅ ለይት መስመጽኽና አቱ ይንኸል ኣብ ደገ ወጻይ ክንተርፊና ማለት ስለዚህ እዚ ዝገልጽ ነቲ ቃል በኸም ወትርድኦ ይግባ 40 መዓልት ዝብል ግን ሽግርን ተጋጢሚ ምናልባት ተሰብ ቤተክርስቲያን ኣብ ዘይብሉ ቦታ ተልዩ ሕጂ ክንገርኩም ኣፍተር ባዓኽ መጽኩም ቤተክርስቲያን ኣብ ዘይብሉ ካብ ቤተክርስቲያን ርሒቁ ዝነብር እንተ ዳ ኮይኑ ኣብ 40 ግድን ክቆርባሉ ካብ 40 ክሕልፍ ይብሉኒ ግልጽ ዲ ሓቀ ካብ 40 ተወሳኹን ካብ ዓበይቲ በዓላት ኣግዜ ትንሳኤ ክኸውን ይኽእል ኣግዜ ልደት ክኸውን ይኽእል ኣግዜ ጰራቅሊጦስ ክኸውን ይኽእል ኣብ ዓበይቲ ዝበሃሉ በዓላት ከኣ በዓላትን ኣብ 40 መዓልትን ክቆርባሉ ርሒቁ ካብ ቤተክርስቲያን ንዝነብር ንዝተነግረ ምዃን ሓቆም ቦታትና ኸኹም ናብ ቤተክርስቲያን ከለና ስለ ዝረሓቕና ኣካልና ይምብል ልብና ስለ ዘየለ ግድን የም 40 ክብሉና ማለት እተይሎምና ስለዚህ 40 ዝብል ሕግ የለን ቤተክርስቲያን ኣብ ዘይብሉ ኣብ ሽግር ግዜ ተዘይ ኮይኑ ካብዚ ወጻኢ 40 ቆጽርና ንቁረብ ዝብል ሕግ ግን ኣይተቀመጠልናን ግልጽ ተረዲእኩም ከውን ተስፋ ይገብር ሳልሳይ ስለምንታይ ኦኬ ስለምንታይ ትውልድና በቦና ኮይኑ በዴና ዘይኮነን ምንታይ ይዝብል ንምንታይ ዝኾነ መስለኩም ብዘይ ዘር ሰብኣይ ስለ ዘይተወለድናይ ግልጽ ዲ ሓቀ በዲዩ ዘር ሓረግ ዝተቆጽረሉ ክርስቶስ ጥራይ ዝበዛሕኩም ሰባት ትፈልጡ ኢኹም ወዲ ሰበይቲ ተባሂልካ ጽረፍ ከለኻ ትፈርዕ ትቁጣዕ እንዲኻ ሓቀ ንዕቀት እዩ ዝመስለና ሓቀ ንኹለን ዝምልከት ኣይኮናን ከመቦን ከመደን ኮይነን ውላደን ቀጺዐን ልዕሊ ካብ ወለድ ኣቦን ኣዶን ዘዕበይዎ ቆልዓን ንላዕሊ ንደቀን ብዝተመዓረየ ስነ ምግባር ዘዕብያ ኩሉ ዘማለ ኣዴታት ጀጋኑላ ንዑና ኣይኮናን ንውክል ብተቃራኒ ከዓ ዓቕሚ ደኽመን ውላደን ከምቲ ክኾንኦ ዘይኮነለን ኣብ ጥቐን ሰብኣይ ክሕግዘን ዝኽእል ብዘይ ምህላው ከዓ ዝተበደለ ቆልዓ ካሉ ዝን ዜሩ ብሕብረተሰብና ታወዲ ሰበይቲ ትብል ጸርፊ ኣንበር ሙጎስ ኣይኮነት ሓቀ ዶ ኣይኮነትን ስለዚህ ካብቲ ዝገርመኩም ግን እንታይ ይኽብለኩም ደለ ኣባና ጸርፊ ኮይና ኣንበር ኣብ እስራኤል ግን ወዲ ሰበይቲ ትብልሲ ጸርፊ ይኮነትን ወዲ ሰበይቲ መኒ እስኪ ንገሩኒ መኒ ክርስቶስ ኣቦሎ ዲ ኣቦሎ ይብሉ በምድሪ አቦ ይብሉም በሰማይ ካአደ ይብሉ በምድሪ አቦ በሰማይ አደ ዘይብሉ ማኒ ክርስቶስ አምላክና ስለዚህ እተን በመሰረቱ እንታይ ይኸብለለ በቦን ክንጽዋ በደን ክንጽዋ بزي زرق نولد علينا قلت صدي حقي بردن خنصوا عن تاينا خنكون زلنا
بزي زرخ نورد الله كنصو علنا بمسارات جن نفت ترجم أنت أتينا جن بمجمريا زتفترة سبعين بر سبيتي كونت هيوان مستفترة نهيوان أبو أمني سكنجرون أبو أمني أبو أمني أجو أبو أمني سبوكم اللي اسمه الله من يبا عويلكم بالواترة أبو أدامي سبعة مني سبعة مني سبعة أدام أبو أدام من ينسى هواني مخنيات كم من يترغيبا كاب أدام سلسة رغبت قال أدام يا كاب قنو سلسة رغبت كأسيت أدام يا قلت سدي حاجة أدام كود مني أجمع داود مني እግዚአብሔር ፈጣሪ ነው ولا ሰቡይ ፈጣሪ አቡ ዳምን አዲ ኸመንያ አቡ አዳምን ማይ መሬት ነፋስ እሳት ካበይቲ ተረኺቡ ካምባይ ተረኺቡ ካብርባዕተ ባህርያት ደይኮነን ተረኺቡ ይኹም ነዚ ኮሰብ በዓሌት ክባላዕ ብዘርኢ ክባላዕ ብኻልእ ክባላዕ እንከሎሲ زيرو كاميرا زترخب سب أنا ود كلوك زي ود حماسيون ود سرايا نال خبالع تود سرايا استرخب خاب حمدي تود كلوك زي استرخب خاب حمدي خاب حمد ترخيب سب كم يلب عليه تباس مودعتو كو زرع حرقو قصيرو كو خاب تزغرمكم كو ناكاد زغي تزخون كو صبونيو زرهم ما قصيركم ادم صح دحر ادم نابيهم كتكون تحمد كناي من يسكنغرون تحمد نايو كله زايد نايمني تحمد نايمن ناي سرايد نايمني دا ريهم الله زير كان أقام خد كازي ترفق كازي انت يمصو እግዚአብሔር سب كوينا بمفتقرنا كو اخولي سب بمخاني سب كخبر زلو ود اجلا سلو زخونه يكون كخبر زلو سب كوينو بارعيان مثلن سلاسي انت تفطيرو توديلو دعليو خنقصلا يغبانا ስለዚህ እንዳይሆነኩም እንደለም ጽልኩም ሄዋን ዘራ ሐረጋ አጋጣም ሆይኑ በአዳም ስለዝኸደ በድሕሪ ዘሎ በመን ከኸዳሎ በአዳም በሄዋን ዘራ ሐረግ ዝተቆጽረ የለን በሄዋን ዘራ ሐረግ ምናልባት እቲ ናይ ተፈጥሮ ጀነሬሽን ተዛቢዑ ነይሩ አመንት ይልኩምና በአዳም ጓለን ስቴቲ በዘይ ዘር ሰብአይ ካብ ሰብአይ ተረኺባ ነይራ አዳም ነሄዋን አባይ ክንብሎም ከለና በዘር ዲ ወሊድዋ من دايدا وليدوا كنمر مرون احنا بزين خل تأمر متشس فتينا تسألينا كم من ترخيب الله هوا كنمر مرون خلينا بخمس مجدي أترخيبا يلو definition كبز خل سبالو دي تحنت نفلت أخا قن مركبة كاب قن ترخيبا كم مسنجلو قني ملئت سب كميلا خوينا زبل حتى قنا يفلتونينا حكي زي أبير مستير صوري جيرو إذا استزاب عقن زي السماء عطو من ياتيلكم ندنقل مريم كا أدم بزيزر سبعين سبعيت مسركبة دنقل مريم زيزر سبعين سبعي أركبة تسمع معي تزابعنا بري تسمع معي سلزي كاب ودت رح سبعيتي ترخبتن كاب سبعيتون تاي ترغيو هوان بزيزر سبعي كاب أدم كمسترخبت كريستوس بزيزر سبعي كاب دنقل مريم ترخيبو نبل سلازي بمسارتون عبزن ممصا غنتاينا دلينا مجمريا تفطرونا يجددنا تفطرونا زبغس كاب سبعي سلازخونه مصوع اسمنا زرع حرغنا بسبعي كون يغبو مالتي نتي ناي مجمريا طنت تفطرونا نمغلاص مبقول طنت تفطرونا ودي سلازخونه مالتي بتكالاي درجه دما امونغو سبعين سبيتن تفطرو نملكتن كلنا أو تفطروا في اللي يكون معريهم كلهم سبعين ودن زبالي إلا قدس باولوس غلاطيا معرف كل تغليص وي معري تفطرونا جن أمونغنا في اللي يالو قدامي ني حيل في اللي يالو حقا ودن قال معريهم كبهالون كله تامنوا لديهم هو بتفطروا معرينا جن معرزي يقبرونا نغرات አሉ حقا تحد معرزي يقبرنا انتي ناي غير حيل ناي ود حيل حدد تأنز تبالت سبيتكو نتحمق ودي أتسعرون بر نتأنز بلا سبعي سعره ده اسكي تأنز بلا تبال مرز أمو
تأنس بلو ودخن مرسينا مو نقاطمهم تزبلك يسامعني أيس تأنس بلت برتعت تبال حيال تبال ودي كسعرنا أي كيلن لا أتمكح نتسنف ودينا نقرب الله مغنيات غيت السعر من أنت مالتي سلازي تاخذ دليل بمسرته حيلينا اغزيابير كفترن كله تزبرت حيل زقمطو بسبعي اب سبعي مخنياتو ازقا منጭ مركابو خغلص سلز دليل سلازي بز مخنيات سبعي نمن يوكل تيلكم من كريستوس يوكل سبيت نمن توكل بيت كريستيان توكل ازقا بافيسون معرف 5 قزر 20 حدن جميرو تتقيسي بزعبه حدار كغلصن كله رئيس بيت كريستيان مني رئيس بيت كريستيان كريستوس نكريستوس دما اكالو منيا بيت كريستيان لك بوهم مثالي سبعي ناي سبيتي انتي رئيساي سبيتي خن سبعي انتي اكالو يا رئيس مالت تقصاصار مالتيكو اب حدا اكال زلو رئيس منبر ببينو نمبال ايكونا سلازي اب حدا اكال زلو رئيسي نملا اكالاتنا تقصاصيرو زنقساقسو حنقولنا اندي حقي رئيسناي سب زي رئيس سب كون غلي ايكوني سلازي سبعي تقصاصاري ام حداري نايت غزا تصوعي كمبالي مخنياتو نسو نكريستوس سلازوكل نكريستوس سلازوكل بز مخنيات زي ايو سلازي قالنستي كل ساب شم سبعي زخون بمني بمنينا نصوع بسبعي نمبر بسبيتي اي نصوعنينا قداماي نتفطرونا كالاي مثالينتو زصنعم انت كون مثالي ناي كريستوسن ناي بيتكسيان زصنعه بكريستوس سبعي ببيت كريستيان سبيت سلازتمثلت مثالينتو زصنعم انت كون دما ازي زخونه بسبعي مالتي بسبعي نزي قدس باولس كردن كله قدم زتفطره سبعي منبر سبيتي كونتن እንዳበለ ኒጥሜቴዎስ ወዶ አብዝላአሁ መልእክቱ በዝርዝር አቅሚጥልና ይርከብ ስለዚህ سبعي كسبخ مخنياتو زمو انا كل زرزر يخاطو اتحيتكم مالهم كمان صبق يركم تا حطو مثلا نمبري انقا ابزر حرق يركم منبر نمنتا اسبيت كان زي تخون سبعي نمنتا قصلي تحطوكو عقد كان زي تخون نمنتا سبيت نمنتا زي تسبخ بعالم منبر بحق بيتكسيانون تريهم سبيتون مرحيت هاجر يتخونني حقد ايتغونيا من الباز ديمقراطي زومصو خال نغرا سلو زلو اوين اتنينا دحان يترفنا ناوخنا كال خين خيد انتي مالتي جن بحق بيتكسيان ايتغونيا رئسي ناي هاجر رئسي ناي بيت كريستيان رئيس ناي غزا ناي بيتسب مني سبعي نمنتاي نكريستوس مثالي سلازخوني ناي كريستوس مثالي سبعي سلازخوني تصوعنتو خانسي بتفطرو خاخن مص حسبهم سبيت بعلا نفسه صور كينا بعلا وليدا ولادا بشماته تصوعس غدنا يتسبع انتاي انتاي اسكن غوروني انتاي يتغده انتاي اخن كتبو ودليا انتاي اخن كتبو نتسبع افت غزاسي واننت كم زلو اتقول عنعو خمس ملكوتس بمنتاي يخفلت بعلي وليدا مجلس بعلا توليت قلني ابزي سبع افت مولاد سبعي غده ترى انت دحليو اتقول عستولت كبدي عند حر تصويعه نايت سبعي غده انت كوين يخترف انت يخون منن غده يله سلاز بز مخنيات زي ناي سبيت غده مولاديو ناي سبعي غده خاني افتستولد هصان كا ناي ابونتو مرغاغصي ات هصان ببو خمز صواع مغباريو اذا ابي مثاليነት يمصا بيتكسيان حدا هصان نحنا نولدو موريو نحنا مس ولدنا بيتكسيان مس مص ودمن يزخو ودمن يزخون اذا حطو زي اكو بتقارن خمنتاي مالت مسيلكم قول عصا بيتكسيان تطميق مستطمقس نمنتاي ودنا زي بحال تردياتكم نمنتاي ودنا زي بحال كم مبال ياو نحنا عندنا وليدنا مصينا يا حجزا حطو زي اون تمص انا صعيره وليديو تشعتو حتى شكيمه وليديو بزح ناي حمام حرس تصاويره وليديو نمنتاي باي زي صواعكم كم تمثل مالتي كيتون تغليا جن كم تمثل تغليا جن زيرو ناي كلتيون ولدي قدت استسمع معن انت كخون سبيت تولد سبعي كا اتمصوعت هشمي وهابو ابيتكسيان زغبرون نسيو نحنا بانا مغديت هصان كم زولد እግዚአብሔር ይገብሮ ቤተክርስቲያን መጽ ምስተጠመቃ ወድ እግዚአብሔር ይخون ልክ በሆሙ ተሰማሚዑ ዝኸይድ መሰረታዊ ነገርዩ ማለት እዩ
بعبي خات تصوعنت كل جزء بمن يتلكمني بتي نايت جزء حلاف زغني ناي جزء حلاف خاص سبعي رأس ناي جزء مني سبعي برأس ناي جزء خات هزان كتصوع سلزلو اتسيام يستوهبه بزي مخنيات زي بزعبازي بزح تنتانين زرزرين وهابي زيرو جن تزرزر بس خنردو لنا اتي مودعتا زلو نطف جن كل ساب اب قدوس مصحف زلو زري نحنا اتنصوا على مصوعي اكايدانا نمصحف قدوس مسرز زغبره سلازخونه ام مصحف قدوس كاني زرع حرق زقصر بسبعاي بسبيت يكونن الصدي حقه ناي كرسو زرع حرق ولا كو كاب دنگل مريم يولد دنبر بدي اوغن دي تقصيرو ببا اوغن بمن وغن تقصيرو ببا اوغن يكو تقصيرو ماتيوس تاريخهم زرع حرق قلصن كله نبي يوسف وسيدو يوسف قربا بيتسبا سلازخونه لقاس انت قيدكم كن قطتا بدنگل مريم قصيرو سلاز زيرو جن نمصحف قدوس زتختله ممرحي كن كاي سلازغبعنا بز مسرت زي قلعه زصواع ببوي قلعه اتصواع ببوع قلص دي حقه مغنياتو نحنا كريستيان كا نكريستوس تختيلو سلازخيد بز مغنيات زي اتسيامي بخوم اغبابيو تواهيبو كومنت زي كون نيرو حداراي محلو نير نمنتاي مسلوكو نمنتاي زي محلو قال تترفكو تسبعي كون سبيتو امينو ولا ديلو تقبلوا كو زغي زلوكو بشمو سلسته صوعي بشمو تزي تصوعي دامو انتي طاطالو سبعي طاطالو دي ولاون ببحلنا حق ايز مسلا ان شاء الله انتي زبحال ترديكمني سبيتي قلعه ولادا مخانو بمنتي تفلط قلعه نسبيت حقي نسب ايغن امنتي يلصدي حقه حقي بخميت لكم خمس ولد تتفلط ياسا سب ايغن ود خايس لستبال انت يبال من تاي تقبله امنت تقدل معلت قوتل تخلي يتفلط سلازي امنت ناي سب اي كبيكون غبرو سويت تتصويعو امنت ناي سب اي سنابينا خنوسدو امنت اب سب اي حقي اب سبيت يسول يبال هذا حدا غزي كو سب اي سويت زي ابنا تخوين سلاعتا تموت معالتي تقعتان اب نفسا نزازي تنجر معالتي امن تاي كنت بلن تخون دال حق اب نزازي زغحد بزح ነገር ስለዝመጽ መቸስ ፈልጥ ይኹም ዝንታይ መስተሰወረ ይኮነ ሞዋኢሎም ቆልዑት ይዕብዮም አነ ብዝቀረበ አዋን ኣብ ዩጋንዳ ቅድሚ 3 ዓመት ዘጋጠመ ታሪክ ነይሩ ኣብ ዩጋንዳ ክገርመኩም 3 ቆልዑት ወሊድላ 3 ቆልዑት ወሊዱ እቶም ቆልዑት እትበኽሩ ወዱ ወድ 16 ዓመት ኮይ 3 ቆልዑት መጽዮም ንሱ አሜሪካ ስለዝነበረን አሜሪካ ኮስዳይሉ ዩጋንዳ ወጽዋ ኣብ ዩጋንዳ መስወጻታ ሞዳታ ደቀኻ መኻኖም መረጋገጽ ዲኤንኤ ክግበራሉ ተባሂሉ ዳሐራ ሞዳታ 3 ደቁ ዲኤንኤ ምስተገበሩ 3 ዮም ደቀኻ ይኮኑ ተባሂሉ 16 ዓመት ዝኣክል ደቀይሉ ዝዕበዮም ቆልዑት 3 ዮም ዘይደቁ ኮይኖም ጸልያ ريهم الله زيدك خوينم صنع دحر انت ايت نجر نمستبحلو كاب عرك خاي وليديم اتسبعي بتاع مزغبرو نجر سلا زي نبرو هيوتو كله سلا صلمتو منم كزارباي كالن نتاسل كعصو اغزواتو گمد حنيقوت حنيق ميت ريهم الله سلازي انت اخبل دلي ابوتاتنا بزي مخنيات ايمسلون بزي مخنيات ايمسلون زي كلهاتن انستي حقين مالت ايكون كلهاتن انستي امناتين مالت ايكونن كم تخلهم سوت امنات زيكون زيرو ግን እንታይ ናኽን ብልደሊና በመሰረቱ ሰብአይ አምጽዋዕ ግደን ተዘይ ሃሊቦ ዋጋ ስለዘይብሉ እዛ ምጽዋዕሙ አነ ዳርጋ ቆልዓ በሰበይቱ ዶ ይጽዋዕ በሰብአይ ዝብል ጭርሖን ተዝልዓል እቲ ዝበዝ ድምጽ ምርጫስ ካብ ሰውትን ለዓል በደቅንስ ይዝኸውን ይመስለኒ ተዘይ ተጋጊ እዚያ ከማን አዋል ዝሓተታ ይመስለኒ ሰውት የም ሓቲቶም ማኾን ዝኹሉ አይመስለንን ማለት እሺ ناب رابعي حتو خن كيدينا رابعي حتو بزعبة حراساتي بزعبة حرسون ولادن بزح اللون سلني بزعبة حراساتي نمنتا انزن الصقا حدا ولا حدا زتولد مالسي ولاد رخصت سلازخونه ديو كلته جدن ابزعدي محرستي كوينن زسرحه بزحات الله كم تفلطو محرستي لومي كم قدم زي كونه محرستو مويا يج كمان مويا سلازخونه زياتن كموالن معلتاو ينزحرسا
أبصمن حنساب أيكونان أكلا حنسا قلي كونان معلتا وين زحرسا زين سبا زياتنس ما أسين بيتكشان كأتوا ما أسين كقربا ما أسين كرخصة تخوين ما أسين كقدسة كقدسة تخوين سرحان كقول فوق اللوان مالتي هكي تبعها تحطو كوميا تمثل نبزئة بقلت صحنا قرأكم بزعبازي مالتي بزعبازي فتحنا قصتناون قليس وإيو بزحنا بيتكشان مصحفتهم زرزر قليس أميم هذا نجار كتردو أزقبعكم مسارته ونجار مولاد رخصة يكونن أب أريد تخكلي رخصة ينير أب أريد زليواويان معرف عصرته كلته بزرزر تقليشي أب أريد رخصة ينير أب حدش كده عن رخصة يكونن رخصة زبالي لنا بحدش كده نصور كتفلتوا فتحنا قصناون لعلو كله أنكر الناي لعلو كله رخصة لنا خي نصور عمت أنكر هاي بالناي مقداسن مركاسن ببيني أزغن فلالو لنا ولاد رخصة يكونن ولاد زبلت أهياب إجزاء زبلت أهياب إجزاء سلزغني بيت كريستيان نولاد حراس مسولدت رخصتي أي بالو إذا لمادن بيت كريستيان تهوى ممرحن كتفلالي واخد كل لكم سلازي بيت كريستيان رخصتي أي تبلني رخصتي سلاز تبلونا يكونتن صلوت غيرات نصقلن من تكبارخا أجزي حرسن بزح دخام سلازقاتنن بزد خامزها أيكونن مسب مسفوتو أو سب أيكون زباسة بس أنك خامز خوين ده لجزي حرس زيت سبايا عند سبيت تسأل أجزي حرس نمندع ها نمني أتسأل نسبايا ني أتسأل دحر دقيم تغلى الله أجزي أبير بسلام يقول أقول نمبر دحر دقيم ها ناوز بحالا يقربني ده ولا تأكل ولا ريحمال سلازي عند سلايا أجزي حرس مني تلكم نسبايا أيو عند سلايا سلازي أفتشع جزء بسنكت عري أبوزح حاتيات سلة أتو بزم خنيات زي نتي بوزح زعتو تحاتيات من تخد كدس أبوتاتنا كانت مسلم صلوتي قبرولا ترديكم اتمقدس زبال كاب حاتيات مقدس مبر سلز ولد سلد رخصت كاب رخصت مقدس مالت أيقونن سلازي زي بمسارته بهم خندردو يجب أننا مالتي أوريتن حديثن كابز تقمت حقتات حدي كباب أوريز زنبر حقتات كابز تتأحسو زتسعر حقتات تباهيلهم سوء حدقة إذا أمونغو رخصتن مركاسن زي مركاسن زولو زنبرو حدي نالوات حديثكم ما سلزلهم نقول داي ورهاو صقيات سلزلا نزاح التوزيع مساء أتقاليلون بصفي حزب لسه كم اللساء أقداس خويني سبعان خاب جمركوا كم توسعهم زي أستحات تحطوا الله نسخان تاي تبلياتي لكمني حنت قال نسيت جزي ورحاو صقياتا نمنتاي بيتكشان كتاتو زي فقد الله اجزي ورحاتو صقياتا مسقل كتسالم اجزا خوينا ناي صلوت مصحف تخصلي يفقد الله دي زبل حطون توسعت حاتيتلو نورحاو صقيات رح كيمسلكم حنت حراسون اجزا خوينا قدس مصحف كتنبب ناي صلوات مصحف تحيزا خصلي كاهن مصي خسالمها كابزو وصايون بيتكسيان وشتي ازيت اتمبر اقصري خمناي هاجرنا سرحت فلطو يخ نوتوم زقربو وشتي اتو تنقاتو زي كل اقصريهم زخون حقا بيتكسيان كله زمالي اجير سلازي اذا حراس زيا اقصر بيتكريستيان مصيا نخلو ناي بيتكسيان اغلغلوتون كتساتف تخديا ايكونتن ورحاو صقيا زلواس قدم ورحاو صقيات رخصت يزبال نيرو حجكن ورحاو صقيات يزبال بيتكريستيان حنت حراسن حانتو ورحاو صقيا زمصان بيتا كريستيان كي اتوا زخلكلتن رخصات سلازخون ايكونن بيتا كريستيان نسب اب حديث كيدان رخصي تبلنيا بدم كريستوس زتقدس زرخصسب اب حديث كيدان يلن ورحاو صقيا تفطرو ينبر كمغير تفطرو دو رخصت تفطرو كمغير رخصت كون ايكلن بمنم تامل ابولي كيدان نيريو مرغم كطف زمصه رخصت كطف زمصه امسقل تسقيلو واغا كفيلو نزخلو خمز طف غيروي مدن على كريستوس سلاز بز مخنيات زي اذن كلتين زيان مصحف كنببا صلوت كصليا مسقل كسالما نسحا كعتوا قال منفساوي غبر خفصما بجكا بيت كريستيان ميعتاو قال زخل كلن نجر يلن قلت لي حق زخل كلن قال يلن ركعي مخنياتو زي تفلطو يخم بيت كريستيان نبوزح غزي ندا كارا خير زقصل زلو نجر حق حدا يفقدني بلكا حدا فقد يبلكا حدا غب ايكونن بلكا حدا غب يبلكا
حدا رخصتي بلك حدا رخصت هيكونن بلك بتقللو جن استوعلو مانم منم يبل استمهرو بيت كريستيان اي فقدين زبل يلن زخلكله بيت كريستيان مئتاوي زخلكله مقرب كتقرب ايتخلني كنصح ايتخلني اغنا يبل كوم زبل يلن كابي مص بزبل صنبر كتنصح الله افتشع غزي اتو تفطروكو ابا زترفه مرغم سلازخونه يكون ناي هيوان صحتت ذكيرا زبلص صدق من انت خسرح يكون هيوان بسنك حطياتا زمصطو يكون الى نسا افتشع ساعات زبلص صدق من انت خسرح ملكت غير غديفلا حج ملكت ينبر مرغم ايكونن ملكت مرغمن كنفلاليو يغبانا قلص دي حقه سلاز بز مخنيات زي ام منفساوي عيا كتغبرز غبا ነገር ዝኽልክላ የለን بجكانا ቤተክርስቲያን መታው ኮሞ ተኾይኑ ረخصት ተዘይኮይኑ ምንታ ቤተክርስቲያን መታው ተኸልኪላ አይጥቶ حقه ንቤተክርስቲያን መታው ተኸልከለቱሉ ሰለስተ መሰረታዊ ነገራት ከነግሩ እተናይ መጀመሪያ አውሽት ከዚ ቤተክርስቲያን بنጽህናቱ እቶ ስለዝኾነት ቤተክርስቲያን ንሳጥራህ ከይመስለኩም ከቢሰዓል ዘለዎ ዝመግል ቁስል ዘለዎ ሰብ ቤተክርስቲያን ካአቱ ይፍቀድ ግልጽ ዲ حقه ስለዚህ ናታ እዚ ምልክት እዚ ከም ከቢሰዓል ዘለዎን ከም ዝመግል ቁስል ዘለዎ ደም ዝወጽ ዝመግል ቁስል ዘለዎ ሰብ ጌርኩም ቁጾሮ ካውስ ተፈሊ ይኮነ ንምንታይ ኢተልኩምኒ እዚአቶም ቀዳማይ እትከቢሰዓል ዘለዎ ሰብ ንምንታይ እዩ ቤተክርስቲያን ካአቱ ዘይተኸልክልነ ቀዳማይ ቤተክርስቲያን ናይ ንጽህና ቦታ ስለዝኾነት بجكا دم كريستوس قال دم زفسا سلازي كونت بز مخنيات زي بيت كريستيان متاو اي تفقدن اتكال اي دما بيت كريستيان كم تقدموا زبلكم اب غباته من طولايت غزي زبحال ناي مدلاو صلوتنا وي دما مسغانا كاب زبحالو مسرتاين بيت كريستيان زاتو سب زقرب سبي بغلص نغركم مالت ولاو ناو ينا تمليسنا حج خنص اب بيت كريستيان زاتو سب زقرب سبي افشع غزي خانسا كاب اكلاتا زوص فساسي سلازلوا እንደገናውን ንቀዳሴ አፍሽዕ ግዜ ድኻም ስለዝስምዓ ኃይላ ስለዝደክም ናይ ምጽዋር ኩለት ስለዘይብላ ንነዊሕ ሰዓታት ናይ ምጻም አቅማ ስለዝደክም ብዙሕ መለክዒታት አፍሽዕ ግዜ ንሳ ቤተክርስቲያን አትያ ጠጠው ይላ ከተቀድስ ስለዘይትኽእል ክትቆርቡን ስለዘይትኽእል ቤተክርስቲያን ክትአቱ ይተፈቅደላን ቤተክርስቲያን ዘአቱ እንታይ ስለዝኾነ ሰብ ስለዝኾነ እንታይ ዝኾነ ይዛአቱ ዝቆርብ ስለዝአቱ ቤተክርስቲያን በዚ ምኽንያት እዚ ክትአቱ አይተፈቅደላን እተሳልሳይ ኖቶም በሕልና ድኹማት ዝኾኑ ሰባት እንቅፋት ምእንቲ ከይትኸውን ከመይ ጠጠው ኢላ ከተቀድስ ስለዘይትኽእል ኮፍ ክትብል ያ ንምንታይ ኮፍ ትብላ መንጎ ቅዳሴ ኢሉ ሰብ ትብሕልና ድኾኑ ዝኾነ ሰብ በአኺ እንቅፍ ምእንቲ ሓፍ ኮፍ ክትብል ንዑ እንቅፋት ምእንቲ ከይትኾኑ ሐዋርያ ቅዱስ ጳውሎስ ንሐወይ መሰናኽል ካብ ዝኸውን ስጋ ምብላዕ እኳ ይትረፈኒ ኢሉ ሓቀ እትስተፈቅደሉ አይበልዕን ይትረፈኒ እንቅፋት ንዑ ከይከውን በዚ ምኽንያት እዚ نحوي نتي دخوم بحلنا زغونه انقفات من انت خيتخون بيتكسيان كتاتو اي تفقدلان كابزو وصايغن حرسي يغون ورحاو صغات رخصت ايكونن كوينون ايفلطنيو كوميل زمحال ممر بيتكسيان ون يلن كوم زبلو مصحفتون يبلنا بزلميد زبحالون مصحفت زبلون فلالينا كنفلطوم يغبانا معناتيو كالخم توساخي منالبات نمنتاي ادات نصد زبل حتو يمصي حقي نقداي منصاق زملكت صبل سلازغونه صبل منصاق نمنتاي نصل يصلالي ايكوننا بشوعات معلت 10 تخلت اسي معلتاو بوتاتنا غزي رخيبه مصيم تنصرو معلتاو غزانا تزنصلو كم يستبارخنا مخنا ابي مخن رخبو ابوتاتنا كمصو غزانا يشغرو وحد سلازلوم حقي اغزي حرسنا ግን ጽፈቅት ጋጣም ስለስተፈጠረትልና ንሻዓት ኸውን ጥራሕ ዝኾነ ዘይኮነስ ንዓመዝ ዝኸውን ድጎሙልና ብሎ ንዓመዝ ዝኸውን ንጸጉልና ብሎ ምኽንያት መምጽእ ረኽቡለው እሺ ምኽንያት መምጽእ ስለዝረኸቡ ደስ ክብለና ይግባእ ነገር ግን አቦታትና ፍሽዕ ግዜ ዝጽልይዎ ጸሎት ምስርኸሰት ዝተተሓዘ ንርኽሰት ዘንጽህ ጸሎት ተባሂሉ ዝግበር አይኮነን ንኹም ተባሂሉ ዝግበር አይኮነን ንምንታይ ተባሂሉ ዝግበር ይተልኩም ልካኹም ዙ ንሕድገት ኃጢአት ተባሂሉ ዝግበር ንሕድገት ኃጢአት رخصت سلازخونه نحدقت حاتيات تباهيلو زغبر ينبر نعو زغلص سلازيكونه بخوم عينت اغوا كردو لنا منالبات مسؤته تححيزو ابند حراس زاتوت اكال زولو نغرات الله زرزراوي مغلصيታት بمسرتو نااتو مسؤ ازاميدنا كنريوم كنغنزوبن يغبانا بزرزرو ግን እታስተምሮ ቤተክርስቲያን ዝእዝዝ ነዚዩ ማለትዩ ካሉ ቁጥሪ 5
መጽሐፈ መክብብ ተገሊጹ ዝርከብ ንጓይላ ግዜ ኣሎ ዝብል አለሞ እንታይ ማለት እዩ ንጓይላ ግዜ ኣሎ ዝብል አለሞ እንታይ ማለት እዩ ንጓይላ ጥራሕ እኮ ይኮነን እምንን ምስ እንዳውን ግዜ ኣሎ እኮ አይራኹም እንዶ እንታይ ዳዚ አመሪጽኩም አምጽኹም እምንን ዝንደወል ግዜ ኣሎ እቲ ሰንደኻዮ እምን ኸ ንምእከ ዝእከበሉ ግዜ ኸአሉ ሎሙ ትስንደወሞ ጽብሕ ኸ ትእከቦ ንጓይላ ግዜ ኣሎ እዩ ንሐዘን ግዜ ኣሎ ንሐጎስ ግዜ ኣሎ እንዳበለ ንኹሉ ዝርዝራዊ መግለጺ ግዜ ዝብ ሐቀይ ሕጂ እዚኣ ፍልጥቲ ነገር እንድያ ንጓይላ ግዜ ኣሎ ተይሉሲ ጓይላ ይፍቀድዩ ናብ ምባል እንድያ ክትከይድ ፍልጥቲ ነገር ያ ትፈልጡ ኢኹም ብሓፈሻ ማለት እዩ ከምዚ ሓደ ግዜ እንታይ ተባሂሉ ይበሃልሲ ሓደ ሰብኣይ ምስ ሓደ ሰበይቲ ተፈቂዱ ስለዚ እቲ ሰብኣይ ብዙሕ ግዜ ንሰበይቱ እንዳዞረ ይሸግራ ነይሩ እንዳዞረ ይሸግራ ድሓር ነውሪ እዩ ዓገብ እዩ ንምንታይ ኢኻ ንስኻ ካብ ካል እንዳዞረ እንዳወለደ ሸጊርዋ ምዛር ጥራሕ ኣይኮነን ካብ ዝኸዶ እዩ ዝወልድ ሕጂ ምስ ሸገረ ኣብ 68 ቆልዑት ዝወለደ 68 ቆልዑት ይወሊዱ ፍቲ ዓዲ እተን ዝበዝሓ ካብቲ ዝገርመኩም ዝወልደለንካ ካብ ዓዲ ዓረብ ዝመፀ ምናልባት ንምንታይ ምዃኑ ስለተፈልጡ ሕጂ ብዝርዝራው ያቱኒ ግን ዳርጋ ሓዳሽ ጓልን ሰይት መፅያ እንተ ዳኣ ተባሂሉ ቅድሚያ እዩ ዝረኽባ ስለዚ 68 ቆልዑ ምስ ወለደ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ኣብ ቤት ቀሺ ወዲ መን እዩ ኢሎም ይመፁ መስጥቅም ቆልዓ ወዲ ክርስቶ ጥራሕ ይበሃል ድሓር እንታይ ኢሎም መፍታ ዓዲ ክዛረቡ ጀሚሮም ኣብ ቤት ቀሺ ከጠምቁ ክስቶ ክወልድ ተረባሪቦም ዝብል ምስላ ተዛሪቦም ይበሃል ኣብቲ ቦታ ንሱ ወልድ ዘዝመፀውላ ስለዚ ሰንበሩ ወዲ መን ይጥራሕ ኢሎም ዝሓቱ ምኽንያት ዘዝመፀት ወዲ ክርስቶ ይጥራሕ ያትቡ ወዲ መን ወዲ ክርስቶ ወዲ መን ወዲ ክርስቶ ሕጂ እንታይ ይኽእል ደሌ እዚ ሰብኣይ ከዓ ንሰበይቱ ብዝኸዱ እንዳወለደ ሸጊርዋ እንዳወለደ ማለትስ እንዳኸደ ብጣዕሚ ሰበይቲ ካብ መጠን ብላዕሊ ተሸጊራ ማለት እዩ ድሓር መወዳእታ ክመኽርዎ ኢሎም ከፋቢሎም እዚ ሰብሲ ብትኽክል መጽሓፍ ዝፈልጥ ኣይመስለካኒ ብዝኸዶ ዝወልድ ሰብሲ መጽሓፍ ዝፈልጥ መስለካ ኣነ ካብ መጽሓፍ ንላዕሊ ቁርዓን ዝፈልጥ እዩ ዝመስለኒ ትኽክል እዩ ዝብለኩም ምኽንያቱ ካብ 7 ንስቲ ክትወልድ ካብ ዝረኸብካያ ክትወልድ ዝፈቅደልካ ቁርዓን እምበር መጽሓፍ ቅዱስ ኣይኮነን ሽሙ ይተዋህዶ እምበር ግብሩኮ ንሱኮ ሙስሊም ስለዚ ኣብዚ ግዜ እዚ ክመኽርዎ ኢሎም ኣቐሚጦሞ ነውር እንድዩ ንምንታይ ከም ዝትገብር ኣባ ቀሺ ኢልዎም ኣቤት ኣብ ኦሪት ዘፍጥረት ምዕራፍ 1 እንታይ ትብል ጽሕፍትላ ኢልዎም እዚ ኢልዎም ገብሮ ኣብዚ ቀረባውን ይጋጥሙ እዩ ዝብለኩም ዘሎ እንታይ ትብላላ ዋ ቁፅሪ ክንደይ ቁፅሪ 20 ወላ ቁፅሪ ይሕዝዋ ቁፅሪ 20 ብዙሑ ተባዝሑ ንምድሪ ምልእዋ ዋ እንታይ ኢልካ ብዙሑ ተባዝሑ ንምድሪ ምልእዋ ሞ ካብ ዘርኦም ዝተወልዱ እንግሊዝ ዘይመልእዋስ ምድሪ ክትመልኣ ኣበይ ገ እስኻሲ ወለድ ካን ተወለድካስ ንምድሪ ክትመልኣ ትኽእል ንእንግሊዝ ከማን ኣይትመልኣ ኢሎሞ ይበሃል ስለዚ እንታይ ይኽብለኩም ደሌ ኣምፅኤልኩም እንታይ ይኽብል ኣምፅኤዮ ብዙሑ ተባዝሑ ንምድሪ ምልእዋ ዝተባህሉ ንኣዳምን ንሄዋንን እምበር ንኣዳም 10 ንዝተቐሪቡ ይኮነን ከምኡ ኢሉ ንኹሉ ሰብ ዝምልከት እምበር ዝመልእኽቲ እዚ ንሓደ ሰብኣይ ዝምልከት ኣይኮነን ምስ ዘይከውን ጥቕሲ ንሓደ ጥቕሲ ከነሰማምዕ ምፍታን ቁኑዕ ኣይኮነን ንመጽሓፍ ሓደ ግዜ ሓጢኣት ክንገብር ዝኸበደ ሓጢኣት እንታይ ምዃኑ ትፈልጡ ሓጢኣት ክንሰርሕ ከለናስ ሓጢኣትና ጽድቅ ንምግባር ናይ መጽሓፍ ቅዱስ ጥቕሲ ከነልብሶ ኢልና ክንፍትን ከለና ትዝኸፈ ጥቕሲ ዋዜ ብቃሉ ዝዋዘዩ ዋዜኛታት ዝበሃሉ ሰባት ከምዚኦም ዝኣመሰሉ ንቃሉ ኣብናቶም ሓጢኣት ተሳታፊ ክገብርዎ ኢሎም ዝፍቱ ልክዕ እዚኣ ኸኣ ምሳእ ተሰማሚዓ ትኸይደ ናበይ ክትመፅእ ደሊኻ ኢኻ እንድያ ተሕቶ መቸስ ኣነ ክብል ንጓይላ ግዜ ኣለዎ ዝብል እኮ ኣብ 24 ጉንበት እንተኾነ እንታይ ፀገም ኣለዎ ኣብ መርዓ እንተኾነ ፀገም እንታይ ፀገም ኣለዎ ኣብ 20 ሰነ እንተኾነ እንታይ ፀገም ኣለዎ ኣብ ጥምቀት እንተኾነ ጥምቀት ቃሎም መርዓ መቸስ ጓይላ ጀሚርኩም ዘለኹም ኢሎም ሕጂ እንታይ ኣለዎ ዝብል ይኽመፅእ ደልዩ ፍሉጥ ነገር እዩ ኣብ ማንም ይኹን ማንም ብዘየገድስ ጓይላ ብመጽሓፍ ቅዱስ ሓጢኣት እዩ ገላትያ ምዕራፍ 5 ካብ ናይ ስጋ ፍትወት ንመንግስቲ ኣምላኽ ካብ ዘይእቱ እቲ ሓደ ተባሂሉ ዝተጠቕሰ መን ይተልኩም ንጓይላ እዩ ቅዱስ ጴጥሮስ እውን ኣብ ቀዳመይቱ መልእኽቱ ኣብ ምዕራፍ 4 ገሊጽዎ እዩ መምለኽቲ ጣዖት ንእግዚአብሔር ዘይክተሉ ሰባት ካብ ዝገብሮ እቲ ሓደ ጓይላ እዩ ገሊጽዎ እዩ ብጥንቱ እውን ጓይላ ደቂ ቃየል እምበር ደቂ ኣቤል ናብ ዓለም ኣየእትውዎ
بجزائر زعتو يكون نقايلا جزير لو سلست أنت يزبال هذا جزير في الله كورو تريم كتبها لن كتبلن كلا دمس قربو تسمع زيت دق السبيت نيراي لو ما بحد عد تقول الله بخبرو تصللتي أنيرا سلزي دارجا كورو نحر قايلا الله خوينا قد النسال لا قداميتي دارجا نتاخور حقي في أحد رياف توتات خيد كمالتي وزح سبيت حقفني أجي أقاطام خوينو بخومي أتشجع حاجة حر أبوه زاربوا اليوم قدفي نوريو هوت كتفقد لكي أقاطام خوينو خايلهم هونكا تعالوا كلهم قايلات فوتو خاصيت أشياء لهم ده ريهم مسكيناي أبوك الشخص ساب كندي إذا تساق يجوزون كم زنبرو قمتهم ساب كندي سقاي كم زلوا أبوك أشي متشس مريقون كم زي فانو وافلوتي أبوك أشي نبيتك شان برنو قايلاي من رقوني سلاسي أقاطام خوينو تذكر دحار قدفي نوريو نسخسي قايلا خد فيه لكي سيتكاهن كون كخو مخت قبري أيكونن سيتكاهن قال خمان قايلا خو مخ قبر هاي قبونيو تبايلو مستمخره وعندما بونا إذا داويت زبال ستفلت ودو إلاتو نع حزاتا وفلتو داويت نقص داويت وفلتو ما نسدا أنوكو أب عدنا ميدا زلخو نسكو قدم تابوتي سعسيو إلاتو رأي حجي ترديكم حجي كابنات حاتياتنا داويت حاتيات ياكو تعب زلا بزرزر رأيوه سلازي سبعة حدا جزء نفسمو جيجا نجر مصحف قدوس كنا الوسيلنا كام من فتان زعب جيجا يلا بحكي زولكم حدراهم جيجاهم أمينكم حتيات تقبروا لهم حتياتكم أمينكم سقبوا لنبر نام مصحف قدوس كتقربوا لكم يتفتوا نقولها جزء لو زتبعله حدا جزء حدا نجر كنجركم حدا تقسم مصحف قدوس مسرقكم لا حدا تقص وسيلكم يتتقموا أوشت مصحف قدوس بزعبا قوايلا زتصحفوا تقصتات انتهى له لكم نقدم كابزة فترس قعر يهنزلوا يهم تأكبوا بزعبا صلوات تخوينوا كلهم يهم تأكبوا حدا تقصيل كحيز كان مزراب منافق النتي منافق أنا محنت تقصي حيزهم زركم وصدوا ما حدا مسالي نقرأكم نصهم لهم تقبريهم الجلا اتبع السبيتكو نسا مخانا أن فلت أكو بأكلات مسيحنا كاب أسكي حنت صقر أنت إفكنا مسيح خنسي زي أصلا يمن صقر إلنا تنحت زفلتال من يفلتا نقولنا زي أصلا يمن صقر أتمثل تيلك حدا سبتاي دوله قدوفود حنت صقر خا حنت عينا ناتا أمسيخا إذا عين زي أنا إيماني أتيلك يا أخو نقرأ كذا قل سبالو دي نقل خن فلتات خوينا بأكلات مسألنا الله أوشت مصحف قدوس زلوك على دم ترجمان بسقب أهردهم تخوينا نقدم بزعبا حدا حساب ززارو قالات نخلو ما بحدا نكبو معلم أب حدا نعون كي أكبنا يمكن الزارب كن كده يبلنا سلازي نقايلا جزير لو يلو قدس باولوس كأقايلا حاتيات يلو قدس بيتروس كأقايلا حاتيات يلو ما تمك ملكوت قدس يوحنس كأ بسنكو قايلا كسادو بسحلة تقاريسو عند حرز انت أكوي نسي ما كنت أبني سلام الزبالو نمنتايز قلتيو زبل عجن سامعنا حكي أكبنا يا مالنا نتوم ستات مالت مس أكبنا يمينات تخكل إنجاز خونه ترجمه من رخبة كي أكبنا كنزارب تفت الناقن جاي فتر سلزم تأخذ دليل أبني سلامون نقايلا جزء لو نحز جزء لو النابلة زجلس أو أبزك الدوس كهلزي قدامي أبولي كيدان قايلا زبل مسأوع زتكملو زنبرو نجزي أبير زقرب زنبرو وداشي تقالاتهم كن فلاليو لنا قلت لي حقي زتقاموا له زنبرو وداسي نابنت كم زحج غزي اديتاتنا حقي زغبرو وداسي ان شاء الله عبد برسينا تخيتكم اب عبيت قداما زغبرو وداسي له حقي نحنا وداسي انا نبلو اتستايل عينت نايت وداسي ግን ንምንታይ ይዝመስል ንመዝሙር ዲን ጓይላ ይዝመስል ይኹም ሕጂ ታያኽብለለ ትሕሱ ቃል እግዚአብሔር እስታይሉ ግን ናይ መን እስታይል ናይ ምንታይ እስታይል ናይ ጓይላ እስታይል ዘለዎ ገጥሙ ግን ቃል እግዚአብሔር ዝሓዘ ማለት ተረዲኩምኒ ሕጂ ልክዕከሙ ማለት ስለዚህ በዚህ ምክንያት እዚ ኣብ ኦሪት ዝነበሩ በዓል ጥበበኛ ሰሎሞን ዝተጠቀሙሎም ቃላት ነዚ ዘመልክትዩ ካላይካ ቅዱስ ጥበበኛ ሰሎሞን ግዜ ለው እንዳበለ ዝተቆሶም ኩሎም ቁቁናዓት ማለት አይኮነንኩ ካላይ ትርጉም ተረዲኩም እምን ምስንዳው ግዜ ለው ማለት እምን ምስንዳው ቁንዕድ እስክንገሩ ቁንዕዲ እምን ምስንዳው ስቁንዕዲ ንገሩኝ
بحقش ودناويان امن السندو سبالو ابز عد امن ايكونن امن مسنداو امن مكاون جيغاي حق امن اكسبورت تغبرو حسبو سبات تخونكم አይፈልጥን ማለት ግን ጥበበኛ ሶሎሞን ጓይላ ጊዜ የለው ጥራ አይኮነን ይሉ እምንን ምስንዳው ጊዜ የለው ወንይሊ ጊዜ የለው እምን ምስንዳው ጥበበኛ ሶሎሞን ጊዜ የለው ስለዚህ በለሲ እምንስ እንዱ ዘለው ሕጅ ቁንዓትዮም ነበር ቁንዓትዮም ተልካ ኻርእስኻ ትስበር አባት ረኽባ ማለት ስለዚህ ጥበበኛ ሶሎሞን ጊዜ የለው እንዳበለዝ ጠቆሰን ኩሎም ቁንዓትዮም ይልና ንቁኑዕ ነገር ጥራ ይቀገልጽ ይልና ተሕዝና ያጌጋ ሓደ ጊዜ አውሽጥ መጽሐፍ ቅዱስ ሰይጣን ዝተዛረበ ቃላል ነትቃል አብ መጽሐፍ ጥራ ስለዝረኸብናዮ ሰልና ተጠቅምናሉ ጌጋይ ተረዲኩም ስለዚህ ቡኡ መለክዒ ንጓይላ ጊዜ የለው እንተበለ ሰብ ዘዓብደሉ ሰብ ካብ ፍቅር ጊዜ አየር ዝፍለየሉ ሰብ ንፈጣሪኡ ዝርስዓሉ ሰብ አምልኾቱ ጓይላ ዝገብረሉ ጊዜ የለው ይኮ ዝብል ዘሎ እምበር ተሳሳዓሉ ጊዜ የለካ ይኮነን ዝብል ዘሎ ቆሚሉ ዲ እዛ ጥቅስ እዚኣ ብጥቅልላ ክትሪኡ ከለኹም ንጓይላ ጊዜ የለው ክብል እንከሎ ጓይላ በመግባርኩም ትጸድቁሉ ጊዜ የለው ይበለን ኢሉ ዲ ጽድቅ ወሲኽላ ዲ ወስኽላ ስለዚህ ጊዜ የለው ስለዝበለ ከም ጽድቅኹም ቆጽራ ይብልናን ታቃል ተመሊሳትልኩም ክትከውን ተስፋ ይገብር ሻድሻይ ሕቶና ሻድሻይ ሕቶ ብዛዕባ ምንጻል ጥንሲ ዝምልከት ኮይኑ ጽቡቕ ነገር ናይታ ጥቅሲ ሓታቲት ምንጻል ጥንሲ ዘይቁንዕ ምዃኑ ዝኣመነት ብፍላይ ግን ምንጻል ጥንሲ ከም ሞያ ንዝሓዝኦ ሰባት ሓጢያት ዶ ይኾነን እዩ ኣብዚ ምዕቡል ዓለም ምንጻል ጥንሲ ከመይ ጌርካ ክትፍጽም ከም ዘለኻ ትመሃሮ ኢኻ ሓቀይ ስለዚ ሰብካ ኣብ ድልየቱ ተመርኪሱ ከዓ ጽንሲ ክንጽል بحكمنا خاني بحقاو ነገር ክንጸለሉ አይፍቀድ ዝፍቀድ ሕግታት አሉ በሐፈሻ ማለት እዩ እዝን ተዳ ኮይኑሲ ንሳ ስርሓ እዩ ትምንጻል ጽንስኻ ከም ስርዓት መሃሮያ ስርሓ ኮይኑ ነዚ ትፍጽሞ እንተ ኮይናሲ እዝስ ከመይ ይርአ በአስተምሮ ቤተ ክርስቲያን ኃጢያት ዲዩ ዝብል ምንጻል ጽንስ ኃጢያት ዲ ምንጻል ጥንስ ጥራሕ ዲ ኃጢያት ወይ ከነጻል ጥንስ ምዃኑን ኃጢያት كلتي انتاي ስለዚህ ተመልሳ ስለዘላ ግዲህ ነው ያለን ሞይአን እንተ ኮይኑ نحنا ተፈርድን ፈጣሪና እንገድፎ በአስተምሮ ቤተ ክርስቲያን ግን ነጻሊትን ኃጢያት ግልጽ ዲ ሐቀ ኃጢያት ስለዝኾነ ኣብዚ ዝርዝራው መገዲ አይናቱኒና ማለት እዩ ካብዝ ወጻይ ምናልባት ኣብዚ ጉዳይ ዚ ከሞያ ዝሓዝኦ مخانة موياخ قد فوقها خمتن لعل زشجرا موائلن تمرت زدخمالو بزحات كلوا سلزغلا كم زياتهم زعمل سولخا أم مدرخ بقى إلكا قطتا تريز خون ملخت حليفكا زي تعصو مار استاف مسابة نفس بممخار بمزررا زغبرو غداياتون سلزلو من البات نعاب حصير عصينا خن حلفا اقداسيو زترفه ግን مسبوتات كهنات مزراب يدلن مبالي شاوعيت مليسناين ابزعوا ورحو صقيات حقيدو مسيا حويسنا سلازملنا يخن حالفاينا شامونيت حتو دق بيته كريستيان زمسلو تأمرات نغبرينا هنصليلكم ينا زوبلو غليوم قبااتي غليوم كا بمدغميا زهرمو دي حقي بمدغميا عند هارمو اغانن تخوصيلوم زفتونو ابزعدون زسعبوم አለው دق نستيو نحوات منفس አለኪ እና በላ بمدغميا زهرما አለዋ እዝጉቡ ዲ ዝብሊ أزم من البات حدش هاي مثلاً أنا دارجا نزم عرابة وعالم لعل عقل تقص إيروز الله زمن فسزي من البات توم بخافت صغر ماكم دارجا لومي ما قص أريا أجانن تخوت سيخ اللي منافس تخوت سيخ اللي تبهيلو كاب إثيوبيا نحنت ما قص أريا لعل $100 بخور واجان ده تشيك أي نابز أوروبا أزمت بزح جزء ما قص أريا نتناقزو إذا استدق مليو من البات ممهر الجلة زدوغو موليو ازي مقصاريا ز حيال مقصاريا اغاننت زوصيو سلازي بخندز واغا غزو انداتباله بخبر واغا انداغزو سبات امصيوم اغاننت لكا خنوصالكا بز مقصاريا تقطقطناكا تحريمناكا مقصاريا كو مالس غانين كو صلكايو እናተባህለ ዝግበሩ ነገራት አሉ እዚአቶም ብጥቅሉሉ ጌጋዩ ሓደ ነገር ነጊሮኩም ዶ ሓደ ነገር ክነግሮኩም ካብ ሸውዓተ ሚስጥራት ቤተክርስቲያን ሚስጥረ ቀንዴል ዕላሙ ንምንታይ እስክንገሩ ስለዚህ ከሚስጥረ ቀንዴል ንላዕሊ
كال مستير نمنتاي إنا بعلنا نمهز لنا ممهز دي دس بلنا الرجاهم أبناء يسرح أي رأتنا خاب نمهز نمنتاي أير زي نمهز عقم تهلينا كو أير كن مهز يصبو عقم تهلينا كالو أوت معبول تكنولوجيا كن مهز يصبو بيتكسيانكو حموم سب رخص منفس حدرو سب بخمي أجاكو خمس خلكو مسير سريع ياكو تحدها كنديليكو كنديل زبلص رخصات منافس تخوص زخيل كابص أبل زبلص رخصات منافس تخوص زخيل منم نجار يلا بعلنا نرأسنا نرخصات منافستي حليفنا أين حب إذا بخمس عينات عجباب زجبر نرأسها نخرخصات منافست حليفك نمحاب زجبر مجدي بلوكم الله بعد ونالوات بزحات سبات تختلوا سبات كتولوا تقوليهم فتيهم تسأليهم كن اتمجد كن مجدي أيقونن بيتك سيان تأمنوا لي كنا بينا يجبتن مرتعون كن يختبلوا نادخل أي كألن بيتك كريستيان حكايم كهنات غير الله أبصقول لهم موتا زلوا كهنات حكايم نحمامكم زخون مدهانيت كنديل غير لكم الله كنديل تقبيئكم صلوت تسأليلكم قدوس قربان قريبكم كابزقات أمكم شجر كتفتحون نخالكم نخمنتاي كاد مجد تدل أيدلني قنوع نجار أيقونن نرخصات منافسي نرأسنا حليفنا كينهب نخمز عينات مجد زخطولو سبات كم مختال نرأسنا نحلو يزب لكم بعد نحلو نمنتاي نسيت أمبوتانهب أنا هذا جزء صغير من أبطلها قدوس قربان ذا أكل رخص منفس كوت سالك زغلن دهالوس أير تسعين زمن مقصريا خبرحق موتاز زمن مقصريا رخص منفس كوت سال لي الكام إما نقربان لكم مقلال بحق يزب لكم نناي كريستوس سجا أغلي لكم سي نناي حدا ترى ممهري بحالي صلي سل أخلكم مقصريا خطخبروا أتسعبي ودكتي كوزر حمامنا خفوس النازخل رخصات منافس تخرح النازخل كم إسات وقادا كم إسات أكاتيلو أبانا قربو خمزي كونو زجبر ملوكوتاو سجان ملوكوتاو الدمن كل سبب تقانا بجنزب زين عدكو نحلونا نمنت أنا جنزب كفيلنا جان انتنا بانا نشوع زلنا لم كسبكو جنزب كفيل جان انتنا برؤوس نشوع زل فتحدا جنزب كفيلكم أنا عندي خمس مثلاً بزح يكبلنا نمبري سب كم زرد عني كفليت جنزبت زجبر كارلو نجار يزفوس مثلاً أنا أبز حج جزية بيتكسيان قربان كفليت تتجمر كلها أنا مقربنا نير ناس أخوين إنا كوني عقنا يزلن ريهم الله جنزب زخفل دد حر جنزب زخفلنا إنا نقوي دد حر جنزبنا شمت إتأم زوس سباتنا زبزب نبي أتابنز أنجدوتا هيوت زدالوتلنا بيت كريستيان جن سبات حجة تقوم يتورد نايمر دا عقمه من دا دخمي متسال سلازي حدراهم كم زيهم نزولو سبات أي تكتلو أبتغاهم زلو بيت كريستيان نزقات أمكم شجر مفتحك هبهم قاب زخولو نلعليهم زخولو فرقانيهم مساخا زلوحو كل كان منتاي معدو زلو تتمت شجر دي قاطي منا أبواتنا خصلي لنا خوليهم كنديل زلينا أبواتنا خجورنا خوليهم نسحادي زلينا خجورنا خوليهم شجر دي زلنا بقالة جزء أبير مخيرهم معيدهم نافتكون عمس مركبتون أي خوليهم سلازي حدراهم كم زعينة نجر كان الحق يجب عنا مالتي يجب عنا من البات بزح جزء زنفر فرو سبات زنقط قطو سبات زلف حلو في سبات ريهم إذا تخكل يخطب له تخليهم ما تيوس معرف شو عته أنت عايز بلي نجيركم بسمي أجانن تديوس عنان بسم كأجانن تديوس عنان حماد ديفوسنان عين عورات ديفرهنان دنوسات كم زخدو دي جبرنان كلون يوم أنا جن أتم أكيد كيدو كباير حق خبلومي نمن نتوم جن نجبرينا زول سبات زجبروز نبارو منفس بسم كريستوس الناشقتو بسم إخبار الناشقتو زجبروز نبارو كل جن بمجد رخصات منافس تسلزقونه كريستوس هيتقبلهم كل زجبر تأمر زمسل نجار بجزاهر زجبر كي مثلنا سيطان كمسلون كم زعينة ملك تياري قالاي أبتاريخ مصحف قدوس نرخصات منافس زلف على فحواريا يلن كابي مص أولوس نرخصات منافستي مس رخصات منافس كعل الريهم موديهم أما مصحفكم الله كم الله نسيطان كسع كندوز أكل عدل حواريات كهبورينا
ሊቃውንት አቦታት ክቡር ኢና ቅዱሳን አቦታት ክቡር ኢና የለን ካበይ መጽ ወንጌል ናበይ መስከደነና ኢና ናይ ንምድሓን ንሕና ናብ እግዚአብሔር ንምቅራብ ናይ አጋንንት ምስክር ዘድልየና አረነ ርእስና ሰዓክንዱ ደረጃ ይነዋርዳ በምስክር አጋንንት ዝመጸሰብ በምስክር አጋንንት ኻጠፍ በምስክር ወንጌል ዝመጸሰብ ጥራይ አቤተ ክርስቲያን ጸነ ስለዚህ ሐደራኹም ምስክር አጋንንቲ ንቤተ ክርስቲያን ያድልያኒ ክዛረቡ ተፈቲኖምን ስቅ ከም ዝብልዮም ሃርያት ዝገንሖም ነይሩ ስቅበል ቅኑዕ ምስክር ናይ አጋንንቲ ኳ ኸይተረፈ አይኮነን ሓሶት ናይ አጋንንቲ ቅኑዕ ምስክር ኳ ኸይተረፈ ቤተ ክርስቲያን አይተቀበለቶ ትገንሖም ያ ነይሩ ስለዚህ በዚህ ምክንያት እዚ ሐደራኹም ና ከምዛ ዓይነት ነገር ክንኸይድ የብልናን እታ ናይ መወዳእታ ሓራስ መስቀል ከተሳለም ትኽእሎ ዝብልዩ አቀዲምና ስለዝመለስናዮ ተጠቅሊሉ ተመሊሱ ክኸውን ተስፋ ይገብር መስቀል ክትሳለም ቅዱሳት መጽሐፍቲ ከተንብብ ጸሎት መጽሐፍቲ ተጠቂማ ክትጽሊ ዝኽልክል ሕግ ስለዘየለ ካብ ቤተ ክርስቲያን ምእታ ወጻኢ ካልእ ናይ ቅድስና ስራሕ ክሰርሕ ምንም ነገር አይክልክላኒ ሐደራኹም ወዳታ ክነግረኩም አይኮነን 40 መዓልቲ 80 መዓልቲ ካብዝን ተኸልኪልና ያዳ ሰይጣን ሓደ መዓልቲ ተፈሊና ይኸማ እንድሕር ተፈሊና ካብ ቅድስና ከማን ከቢድ حسبهم አይኮነን ካብ ቃሉ ክንድዝ ዝአክል መዓልቲ ተፈሊኺ ሓንቲ ሰከንድ እኳ ካብ እግዚአብሔር ክትፍለ ተፈቲንካ ሰይጣን ይጥፋካ ስለዚህ ቤተ ክርስቲያን ንሰይጣን ዝዕድል መገዲ ስለዘይትህብ ነዚ ዝኸልከለትና መምርሕ ሕግ የብልና ስለ ቃሉ ስም እግዚአብሔር ተመስገነ ይሁን አተታትኩም ሁሉ ተመልሶ ኾን ተስፋ ይገብር እግዚአብሔር ያህልልኝ